الله عليكم اخواني اخواتي متتبعي قناة ايموبلي السوالمي، مرحبا بكم في واحد العرض جديد. وهذه المرة شقه بالطابق الارضي. مساحة ديال هذه الشقة كتبقى 80 متر carré اللي جاتنا في الطابق الارضي كما كنشوفوا، وجاتنا مهزوزة على الارض باربعة ديال الدرجات. اليوم مولاي السوالمي يجيب لك l'affaire ويجيب لك النمزه. شقه بالطابق الارضي، بالكراج ديالها، وبواحد finition، شي حاجة اللي top de top وشي حاجة ممتازة بواحد الاثمنه اللي مناسبه. تفضل معايا وشوف معايا la finition كي دايرة. بالمناسبه، في هذا l'immeuble هذا فيه غير R plus 2، يعني ثلاثة ديال الشقق في المجموع. appartement في ال rez-de-chaussée اللي غنشوفو حاليا، عندنا appartement في ال premier و appartement في ال deuxième étage. بالنسبة لهاد l'immeuble فمازال disponible في كاع les étages. اليوم غنصور لكم الطابق الارضي واللي المساحة ديالو كما قلت لكم 80 متر carré، اللي بالكراج وجوج ديال الغرف، صالون، حمام اللي جا كبير و finition اللي top de top. اذا على بركة الله، فمرحبا بكم في هذا العرض الجديد وفي هذه الشقة اللي جاتنا ممتازه، اللي l'entrée ديالها هو هذا. l'entrée كما كتشوفوا جا مخدوم بالعود، شي حاجة اللي blindée. على اليمين ديالنا وغنشوفوا الصالون اللي هو هذا، صالون اللي جا كبير، صباغه ديال الخيال. عندك مولاي les spots وعندك ال LED كما كتشوفوا، شي حاجة اللي ممتازه، ال carrelage brillant. la cuisine واللي هي des cuisines équipée اللي جاتنا بهاد الموديل وبهاد ال finition اللي ممتاز. غيكون من طبيعة الحال التريو ديالك، la hotte وال encastré وال four كما كنشوفوا، فال finition اللي يا سلام وشي حاجة اللي ممتازه. هذه هي la cuisine. chambre الاولى واللي هي هذه. ثمن هوته 46 مليون سنتيم، ثمن مناسب وثمن اللي معقول. كما كنشوفوا، هذه الغرفة الاولى اللي جاتنا بجوج ديال الواجهات. عندنا كراج اللي غنشوفوه حتى هو ان شاء الله. كنشوفوا في الغرفة الاولى. la deuxième chambre واللي هي هذه، finition اللي كدوي على راسها وشي حاجة اللي ممتازه. كيف ما غبنا عليكم ورجعنا لكم وبالجديد وباثمنه مناسبه، يعني مقابل دير ثمن ديال promotion، ثمن ديال liquidation. عندك séjour اللي هو هذا هنا، vasque كما كنشوفوا بال meuble ديالو، بال miroir ديالو. وهنا من طبيعة الحال عندنا salle de bain اللي جات كبيرة وجات ممتازة كما كنشوفوا. فصراحة همزه بكل ما تحمله الكلمة من معنى. هذه هي la salle de bain ديال هاد الشقة اللي جميلة وممتازة ومفيني على حقها وطريقه. من طبيعة الحال عندك possibilité الا بغيتي تسيباري الدوش بزاف، وجات مزلجه كامله. اذا سيادنا، هذا هو العرض ديالنا ديال اليوم، شقه بالطابق الارضي، مساحة ديال 80 متر carré وثمن هوته ثمن مناسب، promotion. وهذا l'immeuble فيه R plus 2، يعني فيه ثلاثة ديال الشقق. ثمن كيبقى في 46 مليون سنتيم. ارقام ديالنا 06 03 74 40 67 ولا 06 69 69 02 56. تهلاو ليا في راسكم وتابوناو ليا في القناة الجديدة واللي هي دنيا ايموبيلي السوالمي. الله يعاونكم والله يسخر لكم ان شاء الله.